السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نصحوا الامتحان الجهوي الموحد في مادة الرياضيات لجهة الدار البيضاء ستات دورة يونيو 2018. إذا نبداو بالتمرين الأول ونمشيو للسؤال الأول اللي خاص بالمعادلات. إذا هنا أعطاكم جوج ديال المعادلات. نبداو بهذه المعادلة الأولى اللي هي معادلة بسيطة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. وبالتالي الطريقه كيفاش غادي نبقاو نتعاملوا مع هذا النوع ديال المعادلات، فقط دير مجاهيل في طرف معالم في طرف. دونك جوج اكس غتبقى بلاصتها 4 اكس بين قوسين غادي نجيبوها هنايا تولي ناقص 4 اكس. 7 ايضا غتبقى بلاصتها وناقص واحد غادي تجيبوه هنا يولي زائد واحد. وبالتالي تبسط جوج اكس غتحيد منهم 4 اكس غيولي عندك ناقص جوج اكس، و7 الا زدتي ليها واحد غتعطيك 8. واذا غتبقى لنا خطوه اخيره باش انك تخلص من هاد ناقص جوج. العمليه اللي كتربطو مع اكس هي الضرب، وبالتالي غادي تقسم عليه، غتولي اكس كتساوي 8 على ناقص جوج. ناقص جوج و8 الا قسمتيها على جوج هي 4، وعندك واحد ناقص هنايا. بالنسبه للقسمه راه غادي يبقى. وبالتالي الحل ديال هاد المعادله هو العدد ناقص 4، وغيتكتبها في هاد الجمله وغدير ومنه حل هذه المعادله هو ناقص 4. إذا هذا هو الجواب ديال المعادلة الأولى. أعطاكم معادلة ثانية اللي هي 3 إكس ناقص جوج عامل ل 5 إكس ناقص واحد كتساوي صفر. إذا بالنسبة لهاد المعادلة هي معادلة من الدرجة الثانية. علاش؟ لأن إلا افترضنا ونشرنا غيكون عندنا إكس ضرب إكس اللي هو إكس أس 2. إذا في هذه الحالة ما خصكش تنشر نهائيا، والطريقه الوحيده اللي شفنا في هذا المستوى هي انك يكون عندك واحد العدد ضرب واحد العدد اخر كيساوي زيرو، غتقول واحد فيهم كيساوي زيرو. ما هنا في هذا المثال اما تقول 5 اكس ناقص واحد كيساوي صفر، او 3 اكس ناقص جوج كيساوي صفر، لان الجوده ديال جوج ديال الاعداد امتى كيكون كيساوي زيرو؟ الا كان واحد فيهم كيساوي زيرو. اذا هنا غيتقول اما هذا كيساوي زيرو او هذا كيساوي زيرو. بمعنى حولتي هذه المعادله اللي هي من الدرجه الثانيه لجوج المعادلات من الدرجه الاولى، وهادو راه كتعرف الطريقه كيفاش تتعامل معهم. اذا هنا 5 اكس ناقص واحد كتساوي زيرو، غدير مجاهيل في طرف معالم في طرف، وغادي تحصل على 5 اكس كيساوي هاد ناقص واحد غتجيبو لهاد الجهه يولي واحد. نفس الشيء بالنسبه لناقص جوج حتى هو هنايا غيولي 3 اكس كتساوي جوج. دونك بقات لنا خطوه اخيره هي اننا نتخلصوا من 5، والعمليه اللي كتربطوا مع اكس هي الضرب. اذا غادي نقسموا عليه 5 اكس كتساوي واحد على 5، وهنا اكس كيساوي جوج على 3. اذا وصلتي للمرحله الاخيره غادي تكتب المعادله حلان هما واحد على 5 وجوج على 3. اذا هذه المعادله عندها جوج ديال الحلول. الحل الاول هو واحد على 5 وجوج على 3. نمشيو للسؤال الثاني اللي خاص بالمترجحه. اذا هنا عطاكم مترجحه بسيطه من الدرجه الاولى بمجهول واحد، وحنا كنعرفوا الطريقه كيفاش نتعاملوا مع المترجحات بحالهم بحال المعادلات. غادي نديروا نفس الشيء اللي درنا في هاد المعادله الاولى، مجاهيل في طرف معالم في طرف. جوج اكس هنايا نجيبوا وحده ناقص 4 اكس تولي زائد 4 اكس، 5 ثم زائد واحد ونبسط. دونك جوج اكس غتزيد عليها 4 اكس هي 6 اكس، و5 الى زدتي عليها واحد هي 6. بقات خطوه اخيره هي اننا نتخلصوا من هاد 6، والعمليه اللي كتربطوا مع اكس هي الضرب، وبالتالي غادي نقسموا على 6. وفقط كملاحظه بالنسبه للمتراجحات الفرق بينهم وبين المعادلات الوحيد هو انك في هذه الخطوه فاش تبغي تقسم ضروري خاصك ترد البال لهذا العدد هذا. الا كان سالب راه كنغيروا هذا الرمز، والا كان موجب راه كيبقى. وبالتالي فاش تبغي تقسم ولا تبغي تضرب في واحد العدد ضروري خاصك تشوف داك العدد واش هو موجب ولا سالب. دونك بالنسبه لهذه الحاله هو موجب، وبالتالي هذا الرمز راه غيبقى كما هو. اذا غنحصلوا على اكس اصغر من او يساوي 6 على 6 اللي هي واحد. وغتبقى لنا هاد الجمله الاخيره اللي غادي نبقاو نكتبوا دائما في الاخر
دونك بالنسبه لهذا المثال غيتكتب ومنه حلول هذه المترجحه هي جميع الاعداد الحقيقيه الاصغر من او تساوي واحد. دونك بالنسبه لهذه الجمله فين غيتجيبها؟ دونك هنا فاش كدير اكس اصغر من او يساوي واحد، يعني راه ما كاينش غير عدد واحد اللي هو صغير على واحد، راه كاين مجموعه من الاعداد اللي صغارين على واحد، وبالتالي هذه المترجحه راه عندها مجموعه من الحلول. اذا غيتكتب حلول هذه المترجحه هي جميع الاعداد الحقيقيه، ولكن عاوتاني ماشي كلهم، فقط اللي صغارين على واحد او اللي كيساوي واحد. اذا هاد الجمله اللي مكتوبه بالاحمر فين كتجيبها؟ كتجيبها غير من السطر، كتقول مال اكس اكس اصغر من او يساوي واحد، اكس اصغر من او يساوي واحد. اذا هذا كان الجواب ديال السؤال الثاني. غادي نمشيو للسؤال الثالث ونبداو بالسؤال الاول فيه اللي هو خاص يعني بحال هاد النظمه. دونك عطاكم نظمة معادلتين بمجهولين اللي هما اكس و ايغريك، وهنا راه يعني ما فرضوش عليكم الطريقه اللي غيديروا باش تحلوا هذه النظمه هذه. وحنا في هذا الدرس يعني راه شفنا ثلاثه ديال الطرق، اما الطريقه ديال التعويض او الطريقه ديال التاليفه الخطيه او الطريقه ديال نحلوها مبيانيا. وبالتالي هنا بالنسبه لهذا السؤال يعني انت يعني لك الحريه التامه انك تختار واحد الطريقه مناسبه من بين هذه الطرق اللي ذكرنا. وهنا يعني كيبان لنا ان راه يعني كاع الطرق تقريبا مناسبه، يعني اي طريقه درتي فهي مناسبه انك تحل هاد النظام. دونك حنا غادي نختاروا شي طريقه من بين هاد الطرق، نختاروا مثلا طريقه ديال التعويض. دونك بالنسبه للطريقه ديال التعويض مثلا غادي نخليو هاد المعادله الاولى كما هي، وغادي نمشيو للمعادله الثانيه وغادي نلقاو واحد المجهول بدلاله الاخر. اذا المعادله الاولى غادي تبقى كما هي. المعادله الثانيه مثلا نديرو ايغريك كيساوي 5 ناقص اكس، ايغريك غيبقى بلاصتو، وهاد اكس غادي نجيبوه لهاد الجي غيولي ايغريك كيساوي هاد 5 ناقص اكس. بمعنى شنو درنا هنايا؟ لقينا واحد المجهول بدلاله الاخر. وبالتالي فالطريقه ديال التعويض شنو هو المبدا ديالها؟ انك مثلا نمشيو لهاد المعادله الاولى، وفين ما يبان لينا هاد ايغريك هنا في هاد السطر غادي نعوضوه بهاد القيمه اللي لقينا هنايا. اذا الا عوضناه في هاد المعادله هذه غادي نحصلوا على هاد الشكل هذا، غادي نحصلوا على 2 اكس هي راه عندنا هنايا زائد 5 هي هاد 5، وبلاصه هاد ايغريك غادي نديرو هاد 5 ناقص اكس. دونك بلاصه ايغريك غادي ندير 5 ناقص اكس، ها هي غير نديروها بين قوسين وغتعطينا 16 اللي هي 16 هذه اللي هنايا. وبالتالي راه يعني حولنا هاد المعادله اللي هي بجوج ديال المجاهيل لواحد المعادله اللي هي يعني بالدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو اكس. وبالتالي غادي نحاولوا يعني نحلوا هذه المعادله لان راه كنعرفوا كيفاش نتعاملوا معها. يعني ندير 2 اكس غتبقى 2 اكس، 5 ضرب 5 هي 25 زائد 5 الى ضربناها في ناقص اكس دونك زائد مع ناقص هو ناقص، و5 ضرب اكس هي 5 اكس كتساوي 16. من بعد غادي ندير مجهول في طرف مالين في طرف، دونك 2 اكس الى حيدنا منها 5 اكس يعني غتعطينا ناقص 3 اكس، و 16 بالنسبه لهاد 25 زائد 25 بحال غادي نجيبو لهاد الجي يولي ناقص 25. اذا 16 ناقص 25 غادي نحسبها، وهاد ناقص 3 يعني غادي ناخد داك العدد يعني ناقص 9 وغادي نقسمو على ناقص 3. 16 اللي حيدتي منها 25 هي ناقص 9 غادي تقسمو على هاد ناقص 3. دونك عندنا ناقص مع ناقص راه بالنسبه للقسمه كيمشيو، غتبقى لنا 9 على 3 اللي هي 3. دونك القيمه ديال اكس لقيتيه هو 3. اشنو تيبقى لينا؟ فقط انك تلقى القيمه ديال ايغريك. وباش نلقاو القيمه ديال ايغريك غادي نرجعوا لهادو وغادي تختار فيهم يعني اي معادله بغيتي، وحنا غادي نختاروا يعني السهله فيهم، غادي نختاروا نمشيو لهادي وغادي نعوض فيها القيمه ديال اكس، هاد العدد اكس بالقيمه ديالو اللي هي 3. دونك بلاصه اكس غادي دير 3 وتحسب، دونك غيولي ايغريك كيساوي 5 ناقص 3 اللي هي 2. وبالتالي لقيتي القيمه ديال هاد المجهولين، القيمه ديال اكس هو 3 والقيمه ديال ايغريك هو 2. وبالتالي الحل ديال هاد النظمه هو الزوج 3 اللي هو القيمه ديال اكس و2 اللي هو القيمه ديال ايغريك. اذا هذا كان الجواب ديال الشق الاول من هذا السؤال. نمشيو للشق الثاني اللي خاص
بالمساله. اذا بالنسبه للمساله في الجهوي فاش كتكون يعني تحت النظمه مباشره، غالبا كتكون هذه المساله مرتبطه بهذه النظمه هذه، بمعنى الحل ديال هذه المساله غالبا غادي يكون هو نفس الحل ديال هاد النظمه اللي الفوق. اذا فاش تكون عندكم مساله بطبيعه الحال كدير مجموعه من الخطوات باش انك تفهم المساله مزيان، ومن بعد ديك الساعه تحاول الحل ديالها. اذا بالنسبه للنص ديال المساله، انا اعطاكم ثمن تذكره الدخول لاحدى حدائق الحيوانات هو 20 درهم بالنسبه للصغار و50 درهم بالنسبه للكبار. بالنسبه للدخول لهذه الحديقه قلنا ادات مجموعه مكونه من 5 افراد مبلغ ديال 160 درهم. يعني هاد يعني الدراري الصغار وهاد الكبار المجموع ديال المبلغ اللي اداو وهما في الاجمال 5 ديال الافراد هو 160 درهم. دونك هنا السؤال شنو هو؟ حدد عدد الافراد الصغار وعدد الافراد الكبار في هذه المجموعه. وبالنسبه للخطوات قلنا ديال المساله، الخطوه الاولى هي انك تقرا المساله مزيان وتفهمها وتستخرج المعطيات اللي فيها. وبالنسبه للخطوه اللي غادي تكتب انت هنا هي اختيار المجهول ولا المجهولين المناسبين على حسب النص ديال المساله شنو هو المطلوب فيها. وبهذه الخطوه هذه غالبا كتمشي غير للسؤال وغادي تقلب على ايش اصلا كنقلبوا هنا. دونك هنايا السؤال هو حدد عدد الافراد الصغار، دونك هنا غادي نقلبوا على العدد ديال الافراد الصغار وعدد الافراد الكبار. اذا هنا بالنسبه للمجاهيل غادي دير جوج ديال المجاهيل، واحد المجهول غادي تسميه اكس يكون هو عدد الافراد الصغار، والمجهول الثاني غادي يكون مثلا ايغريك ويكون عدد الافراد الكبار. اذا غدير هذه الخطوه هذه ليكون اكس عدد الافراد الصغار وايغريك عدد الافراد الكبار. اذا من بعد ما يعني كدير كتختار المجهولين المناسبين، دابا غادي نحاولوا مادام اننا اختارينا جوج ديال المجاهيل يعني غادي خصنا نختاروا جوج ديال المعادلات. وفين غادي نجيبوا هاد جوج ديال المعادلات؟ فقط يعني في هاد يعني النص ديال المساله، وغادي نشوفوا الجمل الوارده فيه ونحاولوا نستثمرهم. اذا بالنسبه للجمله مثلا الاولى اللي عندنا هنايا، عندنا يعني هاد المجموعه كتكون من 5 ديال الافراد، بمعنى الا جمعتي العدد الافراد الصغار والعدد الافراد الكبار غيتلقى 5. اذا الجمله الوارده اللي مذكوره في هذا هي ان المجموعه مكونه من 5 افراد، بمعنى الا درتي اكس وزدتي عليه ايغريك راه غادي تلقى في النتيجه هي 5. وبالتالي المعادله الاولى هي هذه. بقاتنا المعادله الثانيه. المعادله الثانيه عاوتاني غادي نستغلوا هذا المعطى هذا ديال ان المجموعه ادت واحد المبلغ اللي هو 160 درهم. اذا المعادله الثانيه اللي غنحصلوا عليها هي هذه. دونك غدير 20 درهم لان الصغار كيخلصوا 20 درهم. غدير 20 درهم مضروب في العدد ديال الصغار، غيتزيد عليه 50 درهم مضروب في العدد ديال هذوك الناس الكبار، والمبلغ الاجمالي غيتلقى هو 160 درهم. اذا عندك جوج ديال المعادلات، بمعنى حصلتي على هاد النظمه هذه. دونك المعادله الاولى هي اكس زائد ايغريك كتساوي 5، والمعادله الثانيه هي 20 اكس زائد 50 ايغريك كتساوي 160. وبالنسبه لهاد النظمه هذه الا لاحظتيها وقارنتيها مع النظمه اللي عندكم في السؤال اللي قبل يعني راه كتشبه عليها. بالنسبه للمعادله الثانيه هي نفس المعادله اللي عندكم هنايا. بالنسبه للمعادله الاولى هنايا راه كتلاحظ فقط يعني يكفي اننا ناخذوا هاد الاعداد كلهم ونقسموهم على 10 وغادي نحصلوا على هادشي اللي عندي هنايا. دونك 20 اكس الا قسمتيها على 10 غتحصل على 2 اكس، 50 ايغريك الا قسمتيها على 10 غتحصل على 5 ايغريك، و160 الا قسمتيها على 10 غتحصل على 16 اللي هي نفس المعادله اللي عندكم او النظمه عفوا اللي عندكم يعني في السؤال السابق. وبالنسبه لهاد النظمه هذه يعني راه ديجا حليناها ولقينا في الحل ديالها هاد الزوج هذا، بمعنى القيمه ديال اكس هو 3 والقيمه ديال ايغريك هو 2. وغادي يعني نستغلوا هاد الجواب هذا باش اننا نجاوبوا على هاد السؤال. اذا العدد ديال الافراد الصغار اللي سميناهم يعني اكس
وإكس لقينا القيمة ديالو هو 3، يعني الجواب ديال هذا السؤال هو 3. العدد الأفراد الصغار هو 3. وبالنسبة لعدد الأفراد الكبار اللي سميناه إكغيك ولقينا في القيمة ديالو 2، يعني العدد الأفراد الكبار هو 2. إذا غيدير ضروري انك دير هذه الخطوه هذه باش انك تكون جاوبتي على هذا السؤال، لان الغايه او الهدف من هذا الشيء كامل هو انك تجاوب على هذا السؤال. يعني في الاخر غيدير فان عدد الافراد الصغار هو 3 وعدد الافراد الكبار هو 2. اذا هذا كان الجواب ديال التمرين الاول. نمشيو للتمرين الثاني اللي خاص بالاحصاء، وغادي نمشيو للسؤال الاول اللي هو المنوال. والمنوال بطبيعه الحال سهل. منوال هذه المتسلسله الاحصائيه هو قيمه الميزه 13. علاش؟ لان عندها اكبر حصيص. ديجا شرحناها يعني في ملخص ديال هذا الدرس هذا. قلنا المنوال دائما تكون في هذه الخانه اللي الفوق اللي خاصه بالقيم الميزه، يعني كيبقى فقط ينوعد في هادو. وبطبيعه الحال باش تعرف ينوعد فيهم كتشوف في الحصيص او هذه الخانه الثانيه اللي عنده اكبر حصيص. دونك اكبر حصيص هنا هو 9. اذا المنوال هو قيمه الميزه 13. اذا هذا كان الجواب ديال السؤال الاول. بالنسبه للسؤال الثاني هو المعدل. والمعدل الحسابي يعني راه باين شنو تنديرو فيه. اولا الرمز ديالو هو ام، ومن بعد يعني كدير فقط 1 ضرب 6، غادي تزيد عليه 1 ديال 9، غادي تزيد عليه 3 ديال 10، وتزيد عليه 6 ديال 12، غادي تزيد عليه 9 ديال 13، ثم 6 ديال هو الضرب ديال 14 زائد 4 ديال 18. وفاش غدير هذا المجموع كامل غادي تقسموه على الحصيص الاجمالي. دونك هاد 30 كتسمى الحصيص الاجمالي. وكيفاش حصلنا على هاد 30؟ يكفي فقط انك تجمع هاد الحصيصات كلهم. هاد المجموع هذا كيتسمى الحصيص الاجمالي، بمعنى الا درتي 1 وزدتي ليه 1 زائد 3 زائد 6 زائد 9 زائد 6 زائد 4 راه غيتلقى في المجموع 30. وبالتالي هنا راه كتحسب. دونك هنا عندنا الضرب وعندنا الجمع. الاسبقيه دائما للضرب. اذا غادي ندير 1 ضرب 6 هي 6، 1 ضرب 9 هي 9، 3 ضرب 10 هي 30 الى غير ذلك. ومن بعد كتجمع هذا المجموع هذا كامل غيتلقى مثلا 390، وغيتقسم هذا على 30 غيعطينا 13. بقات ملاحظه اخيره بالنسبه للمعدل الحسابي. راه دائما يعني هاد 13 هذا دائما يعني المعدل غيتلقى بين ادنى نقطه هنا واعلى نقطه. يعني ما يمكنش مثلا يكون نازل على 6 يكون فيه 5 ولا 4 الى غير ذلك، او يكون فيه 18. هذه فقط ملاحظه. يعني مثلا تشوف دائما ترد البال هذا العدد اللي خرج لكم في الاخر واش هو محصور بين هاد 6 و 18 ولا لا. اذا غادي نمشيو للسؤال الثالث. والسؤال الثالث هنا عدد الايام التي لم تتجاوز فيها الحراره 12 درجه. دونك هنا خاصك تفهم السؤال مزيان. قال لك عدد الايام اللي ما كتتجاوزش درجه الحراره 12 درجه. هنا تتجاوز يعني راه تقدر تكون كتساوي 12 غير ما تفوتش 12. وبالتالي يعني العدد الايام اللي ما كتزوجش فيهم درجه الحراره 12 يكفي فقط انك تجمع اللي قبل. يعني تجمع ديال يعني العدد الايام اللي كانت فيهم الحراره 6، وعدد الايام اللي كانت فيهم درجه الحراره 9 درجه، والعدد الايام اللي كانت فيهم 10، بالاضافه لعدد الايام اللي كان فيهم 12. يعني غيدير 1 زائد 1 زائد 3 زائد 6 اللي هو بكل بساطة هو الحصيص المتراكم الموافق لقيمة الميزة 12. يعني راه كتجمع فقط هاد الحصيصات اللي قبل 12 بما فيهم ديال 12. إذا بالنسبة لهذا الجواب غدير عدد الأيام التي لم تتجاوز فيها الحرارة 12 درجة هو 1 زائد 1 زائد 3 زائد 6 كتساوي 11. إذا الجواب هو 11. إذا غادي نمشيو للتمرين 3. هنا بالنسبة للتمرين 3 يعني عطاكم مجموعة من المعطيات هنايا. والسؤال الأول قال لك احسب المسافة AB. بطبيعة الحال بالنسبة للحساب ديال المسافة في المعطيات يعني غتحتاج فقط إحداثيات ديال النقطة A والإحداثيات ديال النقطة
بي. دونك بالنسبه للطريقه كيفاش كنحسبوا المسافه، غدير ا بي كتساوي، وغدير واحد الجذر كبير، والداخل ديال الجذر غدير الفرق ديال الافصولين والسي 2، وغتزيد عليه الفرق ديال الارتوبين والسي 2. اذا هنا مثلا نديروا الافصول ديال بي ناقص الافصول ديال ا الكل أس 2 زائد الأرتوب ديال بي ناقص الأرتوب ديال أ الكل أس 2. ومن بعد كتعوض يعني إكس ديال الأفصول ديال بي اللي هو ناقص 6 ناقص غتحيد منه الأفصول ديال أ اللي هو 1، والأرتوب ديال بي اللي هو 3 تحيد منه الأرتوب ديال أ اللي هو 7، ومن بعد يعني كتحسب ناقص 6 ناقص 1، خسرتي 6 خسرتي 1 هي خسرتي 7، دونك هي ناقص 7 الكل أس 2. وثلاثة إلا حيدتي منها 7 يعني غيتلقى هي ناقص 4، ومن الحال غدير الكل أس 2، ومن بعد تحسب. دونك هنايا بالنسبة لناقص 7 الكل أس 2 هي ناقص 7 ضرب ناقص 7، دونك ناقص مع ناقص راه غتمشي، و7 إلا ضربتيها في 7 هي 49. بالنسبة لناقص 4 مع ناقص 4 غتعطينا 16، و 49 إلا زدتي عليها 16 هي 65. إذا أبي كيساوي الجذر ديال 65، ودائما بالنسبة للمسافة راه دائما كتكون موجبة. إذا هذا بالنسبة للسؤال الأول. غادي نمشيو للشق الثاني من نفس السؤال، اللي هو يعني هنا قال لك ثم بين أن، وفين ما تشوفوا هاد بين يعني هو راه غير تيسولك تيقول لك علاش، تبين ان هي علاش المثلث ا بي سي متساوي الساقين رأسه النقطة أ. بطبيعة الحال بالنسبة لهذا النوع ديال الأسئلة فاش تيكون عندكم يعني الشكل وانت باش تخيل الشكل مزيان وباش تعرف يعني الطريقة كيفاش غدير باش تجاوب عليه، يعني يستحسن أنك دير واحد شكل توضيحي في الوسخ باش يعني يبان لك الشكل مزيان، وديك الساعات غيتعرف شنو غيدير. دونك هنا مثلا قلنا ا بي سي متساوي الساقين في ا. اشنو تعني انك خاصك تلقى المسافه ا بي كتساوي المسافه ا سي. دونك باش يكون هذا المثلث متساوي الساقين في هذه النقطه هذه خاص هذا الضلع هذا يكون مقاد مع هذا الضلع هذا. دونك انت في الشق الاول ديال هذا السؤال راه حسبتي المسافه ا بي، راه حسبناها قبيله ولقينا فيها جذر 65. دونك باش يكون هذا المثلث متساوي الساقين خاص هاد اسي الا حسبناها حتى هي نلقاو فيها نفس القيمه، يعني حتى هي نلقاو فيها جذر 65. اذا هنا غدير فقط يعني واحد الخطوه انك تحسب هذاك اسي على اساس انك تلقى في القيمه ديالو جذر 65. دونك بالنسبه لاسي يعني راه دير نفس الخطوات اللي درناها قبيله، يعني غتحتاج فقط لهاد المعطيات هادو، يعني الاسي كتساوي وغدير هاد الجذر ديال الفرق ديال افصولين والسي 2 زائد الفرق ديال الارتوبين والسي 2 وتعوض. دونك 0 ناقص 1 هي ناقص 1 الكل سي 2 ناقص 1 ناقص 7 هي ناقص 8 الكل سي 2. دونك ناقص 1 الكل سي 2 راه كتمشي ناقص غتبقى لنا 1، وناقص 8 الكل سي 2 8 ضرب 8 هي 64، ولا زدتي عليها 1 بطبيعة الحال كلشي داخل الجذر هي جذر 65. وجذر 65 راه نفس القيمة اللي لقينا في هاد ا بي، بمعنى ان هاد المسافة ا سي راه كتساوي المسافة ا بي. دونك الا كانت هاد المسافة مقادة مع هاد المسافة يعني ان هذاك المثلث غادي يكون متساوي الساقين في النقطة ا. غادي نمشيو للسؤال الثاني. والسؤال الثاني قال لك احداثيات ديال هاد النقطه اللي سموها ال اش تكون ال منتصف القطعه بي سي. دونك احداثيات ديال واحد النقطه كاينه بين النقطه بي والنقطه سي، يعني كاينه هنايا بيناتهم احداثيات ديالها، يعني الافصول ديالها والارتوب ديالها اش تيساوي. يعني فقط يكفي انك تجمع هاد الافصولين وتقسم على جوج وتجمع هاد الارتوبين وتقسم على جوج. اذا بالنسبه للاحداثيات ديال ال راه ما كنديروش هنايا تساوي فقط ال وتنفتحوا هاد الاقواس، يعني هنايا الافصول ديالها وهنا الارتوب ديالها، وكنديروا هاد النقطه فاصله باش نسيباريو بيناتهم باش نعزل بيناتهم. اذا هنا قلنا كتجمع الافصولين وتتقسم على جوج وكتجمع الارتوبين وكتقسم على جوج. دونك الافصول ديال بي غتزيد عليه الافصول ديال سي وكتقسم على جوج، الارتوب ديال بي زائد الارتوب ديال سي وكتقسم على جوج. علاش؟ لان ال هي منتصف د القطعه بي سي، يعني غادي نخدم فقط على احداثيات
احداثيات ديال هاد جوج ديال النقط بي و سي. اذا هنا كيبقى لك فقط انك تعوض. دونك الافصول ديال بي هو ناقص 6، الافصول ديال سي هو 0، يعني كتجمع فقط هاد جوج هادو وكتقسمهم على جوج. هنايا بالنسبه للاراتب عاوتاني غيتجمع هادو وغيتقسمهم على جوج. دونك ناقص 6 تزيد عليها 0 هي نيت ناقص 6، ناقص 6 الا قسمتيها على جوج هي ناقص 3. بالنسبه لثلاثة الا زدتي عليها ناقص 1 يعني غتعطيك جوج، وجوج الا قسمتيها على جوج هي 1. اذا احداثيات ديال هاد النقطه ال اللي هي منتصف القطاع بي سي هما ناقص 3 و1. هذا كان الجواب ديال السؤال الثاني. غادي نمشيو للسؤال الثالث اللي خاص بالمعادله المختصره. وهنا قال لك علاش بين ان المعادله المختصره للمستقيم بي سي. وفاش تنقولوا المستقيم بي سي يعني واحد المستقيم المار من نقطه بي والمار من نقطه سي، يعني دايز من هاد جوج ديال النقاط. قال لك علاش المعادله المختصره ديالو كتكتب على هاد الشكل هذا. دونك هنا بالنسبه للمعادله المختصره للمستقيم بي سي اولا راه كتكتب على هذا الشكل هذا ديال المعادله المختصره ديال اي مستقيم كتكتب على هذا الشكل هذا اي كتساوي ا اكس زائد بي. دونك انت باش تلقى المعادله المختصره ديال المستقيم بي سي يكفي فقط يعني تلقى التحديد ديال هاد ا، يعني تلقى بلاصه ا شي عدد وبلاصه بي تلقى شي عدد اخر معلوم. اذا بالنسبه غادي نبداو بالخطوه الاولى اللي هي تحديد ا. وهنا قال لك في السؤال علاش المعادله المختصره ديال هاد بي سي كتكتب على هاد الشكل هذا، بمعنى هاد ا راه ضروري خاصنا نلقاو في يعني في هاد الجواب هذا نلقاو هاد العدد اللي عندكم هنايا ناقص 2 على 3. وبالنسبه لهاد بي فاش نبغيو نحدوه حتى هو ضروري نلقاو فيه هاد ناقص 1. اذا نبداو بهاد ا. بطبيعه الحال الطريقه كيفاش غادي نبقاو نديرو باش نديرو هاد ا، هنا هاد المستقيم دايز من هاد جوج ديال النقاط. اذا المعامل كيساوي الفرق ديال الارتوبين على الفرق ديال الافصولين. الفرق ديال الارتوبين ديال هاد بي وديال هاد سي هذا بطبيعه الحال هنايا بالنسبه للترتيب يعني واش غادي نسبق بالسي ولا غادي نسبق ببي يعني ما عندكمش الاشكال، يعني تسبق باي نقطه بغيتي. فقط هاد الترتيب اللي درتي الفوق خاصك تراعيه لتحت، يعني الا سبقتي بالسي الفوق خاصك حتى لتحت تسبق بالسي والعكس صحيح. اذا هنا كتعوض. دونك الايغريك ديال سي يعني الارتوب ديال سي هو ناقص 1. دونك الارتوب ديال سي هو ناقص 1. كتحيد منه الارتوب ديال بي. دونك ناقص 1 غيتحيد منه 3 كديرها الفوق. وبالنسبه لتحت الافصول ديال سي اللي هو 0 غادي يتحيد منه الافصول ديال بي اللي هو ناقص 6. ومن بعد كتحسب. دونك ناقص 1 ناقص 3 خسرتي 1 خسرتي 3 هي خسرتي 4. وهنا لتحت ناقص مع ناقص راه تعطينا زائد يعني غتعطينا 6. وناقص 4 على 6 يعني غادي غير تزيد تبسط يعني غادي تزيد غير تختزل، غنختزلو بجوج. دونك غادي تعطينا ناقص 4 الا اختزلنا بجوج غتعطينا ناقص 2، و6 الا اختزلتيها بجوج يعني الا قسمتيها على جوج غتعطينا 3. وهذا العدد هذا راه هو اللي عندكم هنايا. وبالتالي القيمه ديال ا راه لقيتيها. بقى لنا فقط يعني التحديد ديال هذا بي اللي كيتسمى الارتوب عند الاصل. الطريقه بالنسبه للتحديد ديال بي فالدرس كامل راه شفتوا طريقه واحده. اشنو كنديروا؟ اولا عندنا المعادله المختصره ديال هذا المستقيم من بعد ما حددنا هذا ا ولقينا فيه ناقص 2 على 3 يعني هذا السطر هذا كيصبح ناقص 2 على 3 اكس زائد بي، يعني هاد ا درنا بلاصتو هاد القيمه هادي. دونك انت باش تلقى هاد بي هاد السطر هذا بصفه عامه باش تلقى هاد بي يكفي فقط هاد اكس وهاد ايكغيك تعوضهم بشي نقطه يعني باحداثيات ديال شي نقطه كتنتمي لهاد المستقيم اللي سميناه بي سي. بطبيعه الحال النقطه كتنتمي لهذا المستقيم وقلنا مادام اننا سميناه يعني بي سي الا وانه كيمر من نقطه بي وكيمر من نقطه سي. اذا غادي تختار واحد النقطه من هاد جوج النقاط، اما تختار سي او تختار النقطه بي. ويستحسن تختار النقطه سي لان فيها الصفر، والصفر دائما راه كيعاوننا يعني كيسهل علينا المأموريه في الحساب. اذا غادي دير عندنا سي ذات احداثيات 0 ناقص 1. هاد النقطه هذه راه كتنتمي لهاد المستقيم هذا.
وبالتالي يعني يكفي فقط انك تعوض هاد الاحداثيات هادو في هاد السطر هذا. دونك اكس غيتعوضو بزيرو لانه هو الافصول، وهاد ايكغيك غيتعوضو بناقص واحد، وغادي تصبح يعني غيصبح داك السطر يعني ناقص واحد كتساوي ناقص جوج على ثلاثة ضرب صفر زائد بي. دونك هاد العدد الا ضربنا زيرو هو زيرو، يعني ناقص واحد كتساوي زيرو زائد بي، بالتالي بي كيساوي ناقص واحد اللي قلنا راه ضروري اصلا خاصنا نلقاوه كيساوي ناقص واحد. اذا هنا لقيتي وهنا لقيتي بي، اشنو تيبقى لك؟ انك تقول هاد المعادله المختصره ديال هاد المستقيم هي y كتساوي ناقص جوج على ثلاثة x ناقص واحد. غادي نمشيو للسؤال 4 اللي هو تحديد المعادلة المختصرة للمستقيم دي المار من نقطة A والعمودي على المستقيم بي سي. اذا بالنسبه للمعادله المختصره ديال هذا المستقيم قلنا كتكتب على هذا الشكل هذا. اذا غادي نديروا نفس الخطوات تحديد ديال ا، غير هنا بالنسبه للطريقه كيفاش غادي نحدوا ا. دونك هنا في المعطيات وحنا في هذا الدرس كامل شفنا ثلاثه ديال الطرق باش نحدوا هذا ا هذا. اما الطريقه الاولى اللي شفناها في هذا السؤال ثلاثه ديال ان داك المستقيم دايز من جوج ديال النقاط، ولا الطريقه اللي غادي نشوفوا في هذا السؤال ديال انه عمودي على شي مستقيم اخر، ولا الطريقه الثالثه ديال التوازي. اذا بالنسبه لهذا السؤال غادي نستغلوا هذه المساله ديال انه عمودي على هذا المستقيم بي سي. دونك بالنسبه للطريقه ديال تحديد ا غادي نديروا لدينا المستقيم دي، دونك هذا اللي بغينا نحددوا المعادله المختصره ديالو، مالو عمودي على المستقيم بي سي. وهذا المستقيم بي سي راه ديجا درناه في السؤال 3 والميل ديالو هو هذا. اذا هذا المستقيم الا كان عمودي على هذا كنقولوا ان الجداء الميل ديالهم كيساوي ناقص واحد. اشنو تيعني هذا الشيء هذا؟ يعني هذا هذا الا ضربتيه في الميل، يعني الميل ديال دي اللي سميناه وضربتيه في الميل ديال بي سي اللي حسبناه اللي هو ناقص جوج على ثلاثة، راه خاصك تلقى في نتيجه ناقص واحد. وبطبيعه الحال هذه راه معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو اشنو تيبقى لينا؟ يعني فقط يعني تخلي هاد بلاصه يعني في هاد الجهه هادي. وبالنسبه يعني لهاد العدد ثلاثة راه غتجيبها الفوق، وجوج يعني غيجيبها لتحت غيتقسم عليها، وهاد ناقص مع ناقص راه يتمشي وغيتحصل على ثلاثة على جوج. اذا المعامل ديال هاد يعني ديال هاد المستقيم هو 3 على جوج. دونك بقى لينا فقط تحديد ديال بي. بالنسبه للطريقه ديال التحديد ديال بي يعني نفس الطريقه، يعني طريقه واحده اللي عندكم في هذا الدرس هذا. بالنسبه للمعادله المختصره راه كتصبح من بعد ما حددنا كتصبح y كتساوي 3 على جوج x زائد بي. دونك باش تحدد هاد بي هذا غادي نديرو عاوتاني شي نقطه كتنتمي لهذا المستقيم. وهنا في المعطيات راه قال لك هذا المستقيم راه دايز من هاد النقطه هذه اللي هي ا. دونك غيدير لدينا ا، ولا بما ان ا كتنتمي لهاد دي غادي تعوض هاد الاحداثيات في هاد السطر هذا. يعني اكس غيتعوضوا بواحد و غادي يتعوضوا بسبعة، وغادي تلقى يعني الحل ديال هاد المعادله. يعني غيتلقى الحل ديال هاد بي شحال كيساوي. اذا هنايا 7 كتساوي 3 على جوج ضرب واحد زائد بي. 3 على جوج الا ضربتيها في واحد يعني 3 على جوج. غادي نجيبو على هاد الجهه تولي 7 ناقص 3 على جوج كتساوي بي، وهنا توحد المقام. دونك 7 هي 7 على واحد، و7 على واحد عندك واحد وعندك جوج، يعني خاصك جوج هنايا، وبالتالي هاد جوج 7 غيضربها في جوج هي 14. دونك هي 14 على جوج. دونك هاد 7 هي 14 على جوج ناقص جوج، يعني غادي تعطينا 11 على جوج. اذا بي كيساوي 11 على جوج، و ا لقيناه هو 3 على جوج. اذا المعادله المختصره ديال هاد المستقيم اللي هو دي هي هادي كتكتب على هاد الشكل. y كتساوي الميل لقينا فيه 3 على جوج، وبالنسبه للبي لقينا فيه 11 على جوج. اذا هذا كان الجواب ديال هذا السؤال الرابع. غادي نمشيو للسؤال الخامس. وهنا بطبيعه الحال يعني قال لك بين ان يعني علاش هذا المستقيم دي اللي خدمنا عليه في هذا السؤال 4 قال لك علاش هو واسط القطعه بي سي.
يعني نفس الشيء اللي درنا بالنسبه لهذا السؤال الاول. يعني فاش يكون عندكم شي سؤال باش تفهموه مزيان هو فيه شي انشاء الى غير ذلك، يستحسن انك ديرو في الوثائق، يعني ترسم واحد الشكل توضيحي باش انك يعني تزيد تفهم هذا السؤال وتفهم شنو هو المطلوب منه، باش يعني دير واحد البرهان يكون مقنع. اذا هنا بالنسبه للسؤال قال لك علاش هاد الدي واسط هاد القطعه بي سي. وحنا كنعرفوا ان الواسط ديال شي قطعه فيه جوج ديال الشروط. اولا عباره عن مستقيم يعني عمودي على هاد حامل هاد القطعه هذه، يعني عمودي على هاد المستقيم بي سي، يعني راه كاينه زاويه قائمه هنايا. دونك هذا الشرط الاول. والشرط الثاني انه دايز من المنتصف ديال بي سي. دونك هذا المستقيم هذا خاصو ضروري يكون دايز من المنتصف ديال بي سي. وبالنسبه للمنتصف ديال بي سي راه في السؤال الثاني ديجا سميناها نقطه ال. نقطه ال هي منتصف القطعه بي سي. اذا هذا المستقيم هذا اللي هو دي خاص يتوفر فيه جوج ديال الشروط. اشنو هما جوج ديال الشروط؟ يكون عمودي على بي سي. دونك بالنسبه للشرط الاول راه تحقق، هذا المستقيم دي راه في السؤال 4 راه قال لك عمودي على بي سي، على المستقيم بي سي. اذا الشرط الاول كاين. اشنو تيبقى لي؟ تيبقى لي غير الشرط الثاني ديال انه دايز من النقطه ال. يعني هذه النقطه ال راه كتنتمي للمستقيم دي، والنقطه ال الاحداثيات ديالها هما هادو. دونك بالنسبه للنقطه باش تكون كتنتمي للمستقيم، وهذا المستقيم دير ديجا حسبنا المعادله المختصره ديالو في السؤال الرابع ولقينا هي هذه. دونك هذه النقطه باش تكون كتنتمي لهذا المستقيم خاص هذه الاحداثيات يكونوا خاضعين لهذه المعادله هذه. بمعنى الى عوضتي واحد، الى عوضتي اكس بواحد، يعني درتي واحد هنايا، وهاد ناقص عفوا هاد ناقص 3 درتيها بلاصه اكس، وهاد واحد اللي هو اورتوب درتيه هنايا بلاصه ايكغيك، خاصك تلقى التساوي. يعني غادي نحاولوا حنايا نجربوا هادشي هذا واش فعلا كاين التساوي ولا ما كاينش التساوي. دونك غادي ننطلقوا من هاد الجهه هادي، غادي نعوض هاد اكس بالافصول ديال هاد النقطه ال اللي هو ناقص 3. دونك 3 على جوج الا ضربناها في الافصول ديال ال زدنا عليها 11 على جوج كتساوي 3 على جوج ضارب الافصول ديال ال هو ناقص 3 زائد 11 على جوج. دونك الا حسبنا هادشي هذا كامل، يعني الا حسبنا هادشي كامل خاصنا نلقاو القيمه ديال ايكغيك اللي هي واحد. دونك الا ما لقيناش واحد يعني هاد النقطه هادي راه ما كتنتميش لهاد الدي هادي. دونك غادي نحاولوا نحسبوا هاد التعبير هذا. دونك عندي 3 على جوج ضرب ناقص 3. دونك ناقص 3 غادي يضربها في 3 هي ناقص 9. دونك ناقص 9 على جوج غادي تزيد عليها 11 على جوج. دونك هنا عندنا عمليه الجمع ومقام موحد، يعني غادي نحتفظ بهاد جوج لتحت، وخسرتي 9 ثم ربحتي 11 هي جوج. دونك هي جوج على جوج وجوج على جوج هي واحد. بمعنى هادشي هذا كامل عطانا واحد اللي هو الارتوب ديال ال، وبالتالي هاد النقطه كتنتمي لهاد المستقيم دي. دونك هذا معطى الاول. اذا لقينا ان هاد النقطه هذه راه كتنتمي لهذا المستقيم. اشنو تيبقى لنا الشرط الثاني ديال ان داك المستقيم راه عمودي على المستقيم بي سي، وهذا راه ديجا واجد. يعني راه عندنا في هذا السؤال هذا قال لك ان هذا المستقيم دي راه عمودي على المستقيم بي سي. اذا عندنا دي عمودي على بي سي، دونك هذا شرط ثاني. والشرط الاول وتزيد عليه الشرط الثاني ديال ان هذه النقطه يعني ان هذاك المستقيم دايز من المنتصف وعمودي على هذاك حامل القطعه. اذا غادي تكتب من 1 و2 نستنتج ان هذاك المستقيم هو واسط القطعه بي سي. اذا كان هذا الجواب ديال التمرين الثالث. غادي نمشيو للتمرين الرابع اللي خاص بالدوال. وهنا دائما بالنسبه للدوال غالبا كيعطيكم يعني جوج ديال الاجزاء. الجزء الاول مثلا خاص بالداله الخطيه، والجزء الثاني خاص بالداله التآلفيه، او لا يعطيكم العكس. دونك هنا يعطيكم السؤال الاول خاص بالداله الخطيه ومجموعه من الاسئله عليه، ثم السؤال الثاني خاص بالداله التآلفيه ومجموعه من الاسئله عليه. نبداو بالجزء الاول اللي خاص بالداله الخطيه اللي سميناها في هذا المثال جي. دونك عندكم الصيغه ديال هاد الداله هذه اشنو كدير؟ دونك هذه كتسمى الصيغه. يعني اشنو كدير هاد الداله هذه؟ بصفه عامه الا عطيناها واحد العدد
كتاخذ داك العدد وكتضربو في 1/2، بمعنى كترد لينا النص ديالو. اذا غادي نمشيو للسؤال الاول. السؤال الاول غادي نحسبوا الصوره ديال العدد ناقص 4. دونك هذا سؤال كلاسيكي دائما كيتعود في هاد الجهويات هادو. باش تحسب الصوره ديال شي عدد يعني راه ساهل، يكفي فقط انك تعوض اكس بداك العدد اللي عطاكم. دونك هنايا غادي دير جي، الصوره ديال ناقص 4 هي جي، يعني غادي تعوض فقط هاد اكس بناقص 4، غتولي جي اللي ناقص 4 كتساوي 1/2 ضرب ناقص 4. دونك هنا الا حسبتي درتي 1 وضربتيها في ناقص 4 هي ناقص 4، ناقص 4 الا قسمتيها على 2 ناقص غادي تبقى، و4 الا قسمتيها على 2 هي 2. اذا الصوره ديال ناقص 4 هي ناقص 2. غادي نمشيو للسؤال الثاني. دونك هنا السؤال الثاني هو العكس ديال السؤال الاول. السؤال الاول راه كتمشي غير الافصول، يعني عطاك الافصول وانت باغي الصوره ديالو، كتمشي الافصول يعني لهاد الاكس كتحيدو كدير بلاصتو هذاك العدد اللي عطاكم وكتحسب. بالنسبه للسؤال الثاني هنا راه قال لك شنو هو العدد اللي الصوره ديالو هي 6. دونك فاش تيقول لك العدد اللي الصوره ديالو هي 6، يعني هاد 6 هذه هي الصوره وانت كتقلب على الافصول ديالها. بمعنى هنايا غادي دير جي لي اكس كلها كتساوي 6، يعني اشنا هو العدد اللي الصوره ديالو كلها بهاد الداله هذيك هي اللي كتساوي 6. يعني هنا بحال قال عطاكم النتيجه، بحال عطاكم هاد ناقص 2 وانت خاصك تقلب على هاد ناقص 4، بمعنى العكس ديال السؤال الاول. دونك هنا شنو هو العدد اللي الصوره ديالو 6، يعني اشنا هو هذاك العدد اللي غادي نضرب في 1/2 والنتيجه غادي تعطينا هي 6. يعني شنو هو العدد اللي غادي نضرب في 1/2 وغتعطينا النتيجه هي 6. دونك هنايا راه عندنا معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد، وغادي تحل هذه المعادله وتلقى القيمه ديال اكس بطبيعه الحال هنا هي الضرب. دونك هاد جوج كاين لتحت غادي نطلعوها الفوق، غتولي يعني اكس كتساوي 6 ضرب 2 اللي هي 12. اذا الجواب ديال هذا السؤال هو العدد 12. بمعنى الا درتي جي اللي 12 غادي تلقاها كتساوي 6، يعني العدد اللي الصوره ديالو 6 هو العدد 12. اذا هذا هو الجواب ديال السؤال الثاني. غادي نمشيو للسؤال الثالث اللي خاص بالانشاء ديال هذه الداله، واللي قلنا انها يعني داله خطيه. وبطبيعه الحال بالنسبه للداله الخطيه يعني الانشاء ديالها اللي كيميزها على الداله التالفيه دائما يعني الانشاء ديالها عباره عن مستقيم دايز من اصل المعلم. وحنا تنعرفوا باش يعني ترسم المستقيم دائما خاصك جوج ديال النقاط. دونك هنا النقطه الاولى راه واجده، دونك النقطه الاولى راه عندنا هي اصل المعلم، تيبقى لك فقط النقطه الثانيه. والنقطه الثانيه فين غادي تجيبها؟ فقط يعني من خلال الاسئله اللي عندك قبل او المعطيات. وبالنسبه لهذا المثال راه عندنا يعني في السؤال الاول حسبنا الصوره ديال ناقص 4 ولقيناها هي ناقص 2. اذا النقطه الاولى هي اصل المعلم والنقطة الثانية هي هذه. دونك هنا فين هو الأفصول وفين هو الأرتوب؟ الأفصول هو ناقص 4 والأرتوب هو ناقص 2، لأن هذا المحور كيتسمى محور الأراتيب أو بين قوسين محور ديال الصور. دونك الصورة ديال ناقص 4 هي ناقص 2، دونك ناقص 2 راه غادي تكون هنايا، وناقص 4 راه هو أفصول هو هنايا. دونك باش تلقى هذه النقطة هذه أولا غادي تبدا بهذا الأفصول، غادي تقلب عليه في محور الأفاصيل، غادي نقلبوا على ناقص 4. دونك ناقص 4 هي هذه، تيبقى لي واش غادي يطلع ولا غادي تنزل. دونك الصورة ديالو هي ناقص 2، إذا غادي نهبطوا بجوج. إذا النقطة الثانية غادي تكون هي هذه. دونك حصلتي على النقطة الأولى وحصلتي على النقطة الثانية، اشنو تيبقى لينا؟ فقط نربطو بين هاد جوج ديال النقاط وغادي ننشئ هاد المستقيم. اذا هذا كان الجواب ديال الجزء الاول الخاص بالداله الخطيه. غادي نمشيو للجزء الثاني الخاص بالداله التالفيه واللي سميناها هنايا اف. اذا هنايا عطاكم واحد يعني التمثيل المبياني ديالها وسماوها دي. دونك هذا المستقيم اللي بالزرق هو التمثيل المبياني ديال هذه الداله اف. السؤال الاول قال لك حدد صوره العدد جوج بالداله اف. دونك هنا مبيانيا فقط، يعني تشوف غير الشكل وتقول لنا الصوره ديال هذا العدد جوج اشنا هي. دونك الخطوات اللي غادي تبقى دير، دونك هنا غادي تشوف خاصك تقرا السؤال مزيان. دونك قال لك الصوره ديال العدد جوج،
دونك هاد جوج اش يكون، واش افصل ولا ارتوب؟ دونك قال لك الصوره ديالو، حنا تنقلبوا على الصوره ديالو، يعني تتقلب على الارتوب ديالو، وبالتالي هاد جوج راه هو افصل، يعني كاين هنايا. اذا بالنسبه للطريقه ديال تحديد الصوره ديالو مبينيين، غادي نمشيو غادي نقلبوا على هاد جوج، وتما فين غادي ننطلقوا. دونك غادي نقلب على جوج هي هادي، وغادي تنطلق من هاد جوج باش توصل لهاد المستقيم هذا. دونك حنا في جوج واش غادي نطلع ولا غادي نهبط باش نتلاقى مع هاد المستقيم؟ بطبيعه الحال غادي نطلع. دونك حنا طلعنا وصلنا لهاد النقطه هذه، وهنا تلاقينا مع هاد المستقيم. دونك تيبقى ليا فقط نحدد الارتوب ديال هاد النقطه هذه، والارتوب ديال هاد النقطه هو 5. اذا الصوره ديال جوج بالداله اف مبيانيا هو العدد 5. يعني ربما يعني الطريقه سهله باش انك تحدد يعني الصوره ديال هذا العدد مبيانيا، فقط كنتبعوا هاد الخطوات هادو. اذا الصوره ديال عدد جوج مبيان بالداله اف هي 5، او كدير اف لجوج كتساوي 5. اذا هذا كان الجواب ديال السؤال الاول. بالنسبه للسؤال الثاني قال لك ما هو العدد اللي الصوره ديالو هي 1 بالداله اف. دونك هنا عاوتاني نفس الشيء لهذا السؤال هذا، يعني العكس ديال هذا السؤال الاول، بمعنى هنايا راه عطاكم الارتوب، عطاكم الصوره، وانت خاصك تحدد الافصل. دونك بالنسبه لهذا واحد هذا راه ما غاديش يكون افصل، انما هو ارتوب. يعني هنا راه عطاكم الارتوب، عطاكم واحد في هذا المحور هذا، وقال لك انت قلب على الافصل ديالو. دونك واحد هو هذا. دونك نقطة الانطلاق غادي تنطلق هنايا، وغادي تقول الافصول ديال هذا اشنا هو. دونك غادي تهبط نيشان لتحت، هو 0. دونك الافصول ديال هذا هو 0، وبالتالي الجواب ديال هذا السؤال غادي تكتب العدد اللي الصورة ديالو 1 بالدالة اف هو 0. اذا غادي نمشيو للسؤال الاخير في هذا التمرين، اللي هو حدد اف لاكس بدلاله اكس. اذا هنايا اشنو بغينا نقولوا خلال هذا السؤال هذا؟ يعني فقط انك تحدد الصيغه ديال هذه الداله هذه، يعني بكل بساطه بحال هكا. فقط هذه داله تالفيه، يعني ضروري غيتزيد واحد العدد هنايا، يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. اذا بالنسبه للطريقه ديال يعني تحديد الصيغه ديال الداله التالفيه، لان هنا تنهضروا على داله تالفيه وسميناها اف، ضروري كيخصك واحد جوج ديال النقاط كينتميو لهذيك الداله. وبطبيعه الحال هاد جوج نقاط فين غادي نجيبهم؟ فقط يعني الجواب ديال هاد جوج ديال الاسئله او المعطيات هنا راه ما عندنا والو. بالنسبه لهاد جوج ديال الاسئله قلنا الصوره ديال الجوج بهاد الداله هي 5، بمعنى اف لجوج هي 5. ثم السؤال الثاني غير هنا خاصنا نردوا البال، لان السؤال الثاني راه العكس ديال السؤال الاول، بمعنى هنايا راه ما عطاكمش الافصول، انما عطاكم الارتوب، وهنا حنايا حددنا الافصول. اذا بمعنى الصوره ديال الزيرو هي 1. اذا عندنا جوج ديال هاد النقاط. بطبيعه الحال يعني الصيغه ديال هاد الداله مادام انها يعني داله تالفيه، فهي غادي تكتب على هاد الشكل هذا، اف لاكس كتساوي ا اكس زائد بي. اذا غادي نديروا واحد الخطوه الاولى اللي هي تحديد هاد ا، ثم الخطوه الثانيه تحديد ديال بي. اذا بالنسبه للطريقه ديال تحديد ا، فقط غدير يعني ا كيساوي الفرق ديال الارتوبين على الفرق ديال الافصولين، او الفرق ديال الصورتين كما كنسميهم بالنسبه لهاد الدول هادو. اذا بالنسبه للاعداد اللي غادي تحتاج ليهم كخطوه الاولى، يعني كتشوف انت غير هاد الافاصيل هادو، يعني جوج وزيرو، نسى عليك هاد 5 وهاد 1. دونك لتحت غدير جوج مثلا ناقص زيرو، جوج ناقص زيرو، والفوق غدير الصوره ديال هاد جوج ناقص الصوره ديال هاد صفر هذا، ومن بعد كتعوض. دونك الصوره ديال جوج هي 5، دونك غدير بلاصه اف لي جوج غدير 5، والصوره ديال اف لي زيرو غدير 1. دونك 5 ناقص 1 هي 4، و4 الا قسمتيها على جوج هي جوج، وبالتالي يعني هاد ا كيساوي جوج، وغيبقى لنا فقط يعني تحديد ديال بي. اذا بالنسبه لاف لي اكس كتصبح جوج اكس زائد بي، لان ا دابا راه لقينا هو جوج. دونك باش تحدد هاد بي يكفي فقط يعني تعوض هاد اكس، لان هاد السطر هذا بشكل عام يكفي فقط تعوض هاد اكس بشي عدد من هاد الاعداد هادو، اما بزيرو اما بجوج، وغادي تعوض وتلقى القيمه ديال بي. واحسن حاجه يعني تعوضها بهاد الصفر هذا. يعني غادي ناخذوا هاد السطر هذا فين ما يبان لنا اكس، وغادي نديرو بلاصتو صفر، وغادي يصبح اف لي زيرو كيساوي جوج ضرب صفر زائد بي. دونك جوج ضرب زيرو هي زيرو، و اف لي زيرو
ها هي واحد، دونك غادي ندير بلاصتها واحد، بما ان بي كيساوي واحد. دونك لقيتي ا كيساوي جوج و بي كيساوي واحد، اشنو تيبقى ليا؟ غادي ندير اف لاكس كتساوي جوج اكس زائد واحد. هذه هي الصيغه ديال هاد الداله. اذا هذا كان الجواب ديال التمرين الرابع. غادي نمشيو للتمرين الخامس اللي خاص بالازاحه والمتجهات. اذا بالنسبه للسؤال الاول، اولا بالنسبه للمعطيات هنا عطاكم واحد المثلث ا بي سي اش يكون مثلث متساوي الاضلاع، وعندنا واحد تي اش تكون هاد تي واحد الازاحه اللي كتحول ا الى بي، يعني واحد الازاحه اللي كتجر لينا شي جسم كاين في النقطه ا نحو النقطه بي. اذا غادي نمشيو للسؤال الاول. قالك انشئ النقطه دي صوره النقطه سي بالازاحه تي. اذا هنا باش تنشئ النقطه دي وتكون الصوره ديال سي بالازاحه اللي كتجر لينا ا نحو بي، دونك واحد الازاحه اللي كتجر لينا هاد ا نحو بي. دونك الا كانت كتجر هاد ا نحو بي، فين غادي تجر هاد السي هادي؟ بطبيعه الحال راه باين حتى هو راه غيتجروا لهاد الجهه، وبالتالي فين غادي يكون دي؟ غادي يكون هنا، بحيث هذا الرباعي غادي يكون متوازي الاضلاع. دونك انت الطريقه كيفاش غادي ترسم هاد الدي هادي في ورقه ديال التحرير. هذا الرباعي قلنا متوازي الاضلاع، يعني هذه القطعه غادي تكون كتقيس هذه بواسطه البركه، غادي تاخذ هذه المسافه كتساوي هذه المسافه، وهذه المسافه هذه كتساوي هذه المسافه. وطبيعه الحال التقاطع ديال هذوك جوج الاقواس اللي غدير هنايا غيعطيك هذه النقطه هذه اللي غنسميوها نقطه دي، اللي قلنا هي الصوره ديال هذا السي بالازاحه اللي كتجر لنا هذا ا نحو بي. دونك هذا السؤال الاول. غادي نمشيو للسؤال الثاني. قال لك المستقيم المار من نقطة دي والموازي لمستقيم بي سي. دونك بالنسبة للشكل اللي غادي تحصلوا عليه هو هذا. دونك واحد المستقيم دايز من دي، واحد المستقيم اللي دايز من دي وتيوازي هاد بي سي. كنهضروا على هاد المستقيم هذا دايز من دي وتيوازي بي سي، مالو يقطع المستقيم ا بي، يعني تيقطع هاد المستقيم ا بي في النقطة او. هاد المستقيم كتقاطعوا في هاد النقطة او. اذا السؤال الف قال لك بين ان علاش النقطه او، هاد النقطه هذه هي الصوره ديال بي بالازاحه تي. علاش هاد النقطه هذه هي الصوره ديال بي بالازاحه اللي كتجر لينا ا الى بي. بمعنى واحد الجسم الا كان هنايا جريناه لهنايا، شي جسم اخر كان هنايا، علاش غادي يجي لهنايا؟ دونك هنا بالنسبه للجواب ديال هذا السؤال، يعني يكفي فقط انك تبين ان مثلا هذه المتجهه هذه المتجهه ا بي الا لقيتيها كتساوي مثلا المتجهه بي او، راه غادي تقول ان راه او هي الصوره ديال بي، يعني بالازاحه اللي كتجر لنا هذا ا نحو بي. اذا بالنسبه للمعطيات اللي عندنا غادي نحاولوا نستثمرهم. عندنا دي الصوره ديال سي، دونك عندنا دي الصوره ديال سي بالازاحه اللي كتحول لينا ا الى بي. اشنو تيعني هادشي هذا؟ يعني ان هاد الرباعي هذا ا بي سي دي، يعني هاد الرباعي ا بي سي دي ا بي دي سي عفوا متوازي الاضلاع. وإلا كان متوازي الاضلاع يعني ان هاد المتجهه هذه، ان المتجهه سي دي راه كتساوي المتجهه ا بي. دونك الا كان هذا متوازي الاضلاع، هاد المتجهه كتساوي هاد المتجهه هذه. دونك غادي نديرو المتجهه سي دي كتساوي المتجهه ا بي. دونك هذا معطى الاول. واشنو عندنا اخر؟ عندنا هاد المستقيم دي او. دونك عندنا هاد المستقيم تيوازي هاد المستقيم، ها هي راه عندنا هنايا المستقيم بي سي، يعني هذا المستقيم المار من النقطة او دي هو الموازي للمستقيم بي سي، يعني هذا المستقيم راه تيوازي المستقيم بي سي. ثم عندنا ايضا هذا المستقيم اللي هو المستقيم سي دي راه تيوازي المستقيم بي او، لان هذا المستقيم بي او هو فقط يعني نفس المستقيم ا بي، وهذا راه ديجا كيوازي هذا. اشنو تيعني هادشي هذا؟ يعني ان هذا الرباعي حتى هو راه غادي يكون متوازي الاضلاع، يعني ان هذا الرباعي اللي هو بي سي دي او متوازي الاضلاع. وإلا كان متوازي الاضلاع يعني ان هذه المتجهه راه كتساوي هذه المتجهه هذه، يعني ان المتجهه سي دي، هاد المتجهه سي دي راه كتساوي المتجهه بي او، وهذا معطى ثاني. دونك لقيتي في هنايا سي دي كتساوي المتجهه ا بي ونفس المتجهه كتساوي بي او،
يعني اش يمكن نقول على هذه مع هذه انهم متقايسين. يعني من واحد واثنان نستنتج ان المتجهه ا بي كتساوي المتجهه بي او، لان الا كانت هذه مقاده مع هذه وهذه مقاده مع هذه يعني ان هاد الجوج راه حتى هما مقادين. ممكن الا كانت هاد ا بي مقاده يعني كتساوي المتجهه بي او، يعني ان النقطه او يعني هي الصوره ديال النقطه بي بالازاحه تي اللي قلنا كتحول ا الى بي. اذا هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. نمشيو للسؤال الثاني. قال لك اشنا هي الطبيعه ديال هذا المثلث بي او دي، الطبيعه ديالو يعني كيفاش داير بطبيعه الحال مع التعليل ديال الجواب. اولا غادي ننطلقوا من المعطيات اللي هنا. دونك بالنسبه للمعطيات اللي عندنا بي و دي و او، الصور ديال هاد النقاط هادو على التوالي. يعني النقطه بي هي الصوره ديال ا، وعندنا دي هي الصوره ديال سي، وعندنا او هي الصوره ديال بي بهاد الازاحه اللي كتحول ا الى دي. يعني عندنا هاد بي هي الصورة ديال ا، وعندنا دي هي الصورة ديال سي، وعندنا هاد النقطة او هي الصورة ديال هاد بي هادي بهاد الازاحة، يعني بنفس الازاحة. اشنو تعني ان هاد المثلث هذا راه هو الصورة ديال هاد المثلث اللي لتحت. دونك المثلث بي او دي هو صورة المثلث ا بي سي يعني بهاد الازاحة هادي باش خدمنا هنايا. وإلا كانت الصورة ديالو يعني هذا الصورة ديال هذا، وعندنا هذا في المعطيات أنه مثلث متساوي الأضلاع. دونك إلا كان هذا اللي تحت متساوي الأضلاع، حتى هذا اللي الفوق راه يكون متساوي الأضلاع. إذا غادي ندير وبما أن المثلث أ بي سي متساوي الأضلاع، فإن المثلث بي أو دي حتى هو غادي يكون متساوي الأضلاع. إذا هذا كان الجواب ديال السؤال ديال التمرين الخامس. غادي نمشيو لآخر تمرين في هذا الامتحان اللي هو التمرين السادس اللي خاص بالهندسة الفضائية. إذا بالنسبة للنص ديال المعطيات، عندكم مجموعة من المعطيات. اس ا بي سي دي هرم الارتفاع ديالو هو اس ا، والقاعده ديالو يعني على شكل مستطيل، بحيث يعني عطاكم مجموعه من المعطيات. والسؤال الاول قال لك بين ان اس بي كيساوي 10 سنتيمتر. علاش اس بي كيساوي 10 سنتيمتر؟ علاش من هاد اس لهاد بي فيه 10 سنتيمتر؟ دونك هنا هاد الهرم الارتفاع ديالو هو اس ا، يعني كاينه زاويه قائمه هنايا، وبالتالي راه غادي ناخذ غير هذا المثلث غادي يكون قائم الزاويه في هذه النقطه هذه، ونستعملوا مبرهنات فيثاغورس ونحدوا هذا الطول ديال اس بي. غير قبل من هذا التطبيق ديال هذه المبرهنه هذه يستحسن يعني انك تقول علاش هو مثلث قائم الزاويه في هذه النقطه. دونك علاش المثلث قائم الزاويه في هذه النقطه هذه؟ غادي دير عندنا هذا الارتفاع اللي هو اس ا عمودي على هذه القاعده هذه. دونك غادي دير عندنا اس ا عمودي على هذاك المستوى، يعني عمودي على هذه القاعده اللي غادي نسميها مثلا ا بي دي. يعني يكفي فقط بالنسبه للتسميه انك دير غير 3 النقاط. دونك عندنا هذا المستقيم عمودي على هذه القاعده، وعندك هذا ا بي راه كيتواجد في هذيك القاعده. دونك عندنا هذا ا بي راه ضمن هذا المستوى هذا، يعني ان اس ا راه عمودي على ا بي. دونك الا كان اس ا عمودي على ا بي، فهذاك المثلث راه غيكون قائم الزاويه في النقطه ا. دونك الا كان هذا المثلث قائم الزاويه في هذه النقطه، وحنا بغينا نحسبوا هاد اس بي، دونك غادي تستعمل فقط مبرهنات فيثاغورس. وغادير اذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشره، فان اس بي اللي هو الوتر هنايا أس 2 كيساوي هاد الضلع أس 2، غادي تزيد عليه هذا أس 2، وبطبيعة الحال غير كتعوض. دونك أ بي راه هنا في المعطيات هو 8، غدير 8 أس 2 زائد 6 أس 2، 8 أس 2 هي 64 و 6 أس 2 هي 36، وإلا جمعتيهم هي 100. وبطبيعة الحال اس بي أس 2 هي اللي كتساوي 100. إذا اس بي شنو كتساوي؟ 10 سنتيمتر. وهذا الشيء اللي باغيين في هذا السؤال الأول. نمشيو للسؤال الثاني اللي خاص بالحجم ديال الهرم. بطبيعه الحال بالنسبه للطريقه ديال حساب الحجم دائما غتبقى دير هاد القاعده هذه. دونك هنا بالنسبه للحجم راه سماوه في واحد، اذا انت خاصك دير في واحد كيساوي المساحه ديال القاعده ضرب الارتفاع، وغيتقسم كل شيء على 3. اذا هنا باش تحسب الحجم ديال الهرم عندك جوج ديال العناصر خاصك تقلب عليهم. اولا القاعده
الطابعه ديالها واش هي مستطيل ولا مربع ولا مثلث، باش تعرف كيفاش تحسب المساحه ديالها. دونك بالنسبه لهذا المثال هي على شكل مستطيل. اذا غيدير فقط هاد ا بي ضرب ا دي، وهاد جوج راه عندك في المعطيات. بالنسبه للارتفاع، الارتفاع هنا راه عطاو لكم هو اس ا والقيمه ديالو هو 6. اذا غادي تعوض غدير 8 ضرب 9 ضرب 6 وتقسم كلشي على 3، غيعطينا هاد الاعداد. وإلا قسمنا على 3 غادي نلقاو 144 سنتيمتر. بطبيعه الحال ما تنساش مكعب، لان هنا كتهضر على الحجم، والحجم فيه 3 ديال الابعاد. اذا هذا الجواب ديال السؤال جوج. غادي نمشيو لاخر سؤال في هذا التمرين واخر سؤال في هذا الامتحان ككل. وبالنسبه لهذا السؤال قال لك يعني زادوا عطاكم مجموعه من المعطيات. هذا الهرم الكبير قاموا بالتصغير ديالو وحصلوا على واحد الهرم اخر اللي هو هذا اللي الفوق. وقال لك يعني اذا كان حجم الهرم يعني هذاك الصغير هو 18 سنتيمتر مكعب، فما هي نسبة التصغير؟ اذا هنايا الطريقه ديال تحديد نسبه التصغير غيشوف غير المعطيات اشنو اللي متوفر عندك هنا في المعطيات. دونك بالنسبه لهذا السؤال 3 شنو زادوا في المعطيات؟ زادوا الحجم. والحجم هنايا الحجم ديال الهرم الصغير، وانت ديجا حسبتي الحجم ديال الهرم الكبير. اذا العلاقه اللي كتربط بين هاد الحجمين ونسبه التصغير هي هذه. دونك مادام الامر كيتعلق بالحجم، اذا هنا راه كندير نسبه التصغير اس 3، لان هنا الحجم فيه 3 الابعاد. الا مثلا عندك المساحه غدير غير اس 2، عندك الاضلاع راه ما غدير والو يعني اس 1 يعني او ما كدير والو. اذا بالنسبه لنسبه التصغير اس 3 كتساوي، دونك هنا كنهضروا على نسبه التصغير. اذا هنا الفوق راه غدير الحجم ديال الصغير على الحجم ديال الكبير. دونك نسبه التصغير اس 3 كتساوي الحجم ديال الصغير على الحجم ديال الكبير. بالنسبه للحجم ديال الصغير غيتعوض هو 18، وبالنسبه للحجم ديال الكبير هو 144. وبطبيعه الحال غادي تختزل، دونك هنا غادي نختزلو ب 18، غادي تبقى لنا الفوق واحد والتحت غيبقى لنا 8. علاش؟ لان 8 الا ضربناها في 18 هي 144، وواحد الا ضربتيها في 18 هي 18. كتبقى لنا فقط يعني من هنا لهنايا اشنو درنا. دونك هنا انت عندك ك اس 3، يعني بحال كتقلب على واحد العدد اللي غادي تضربه في نفسه 3 د المرات باش يعطيك عدد 1 على 8. دونك شنو هو العدد اللي غادي نضرب في نفسه 3 د المرات باش يعطينا واحد؟ هو واحد. دونك واحد الا درتي ليه اس 3 راه كيعطينا واحد. وشنو هو العدد اللي غيضرب في نفسه 3 د المرات ويعطينا 8؟ هو جوج. دونك جوج اس 3 راه هو 8. علاش؟ لان جوج الا ضربتيها في جوج هي 4، ولا ضربتيها في جوج هي 8. دونك واحد اس 3 على جوج اس 3 يعني واحد على جوج كلشي أس 3. يعني العدد اللي غادي يضرب في نفسه 3 د المرات ويعطيك 1 على 8 هو 1 على جوج. دونك هنايا ك أس 3 كتساوي 1 على جوج الكل أس 3، يعني هنايا ك شحال كيساوي؟ كيساوي 1 على جوج. وبطبيعة الحال دائما بالنسبة للنسبة ديال التصغير دائما كتكون صغيرة على 1، بمعنى هذا العدد اللي تيكون الفوق راه تيكون دائما صغير على هذا العدد اللي تيكون لتحت. دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال الثالث. إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا التصحيح. وقبل توديعكم أذكركم مجددا أنه تم رفع مجموعة من ملخصات الدروس الواردة بالامتحان الجهوي على القناة، وكذا امتحانات جهوية مصححة يمكنكم متابعتها وأيضا مشاركتها مع أصدقائكم حتى يستفيدوهم أيضا. غير ذلك نشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء.